السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في صفحتكم وقناتكم، قناة أثاث ثقة. أثاث ثقة كما عودتكم دائما تجيكم جديد. رانا جبنا لكم صالون موديل جديد اللي سميناه كونفورتا، اضربوا فيه لمحة ونشرحوه لكم. كما راكم تشوفوا خاوتنا، le salon كونفورتا فيه 6 places، فيه un fauteuil تاع une place، وفيه banquette تاع 3 places، وفيه une banquette تاع 2 places. كما راكم تلاحظوا les accoudoirs تاعو مخدوم style bombé كما راكم تشوفوا، وفيه les boutons اللي la finition تاعو بزاف روعه، و les accoudoirs تاعو كما راكم ثاني تلاحظوا مخدوم كامل بال hêtre، ب les accoudoirs منا حتى les pieds تاعو، même les pieds تاعو les style Y مخدومين بال bois hêtre. خاوتنا كيما راكم تشوفوا les accoudoirs تاعو و même les pieds اللي مخدومين على style Y مخدومين كامل بال bois hêtre، و la carcasse تاعو bien sûr بال bois rouge. وظهرو خاوتنا مخدوم كيما شفتوا في les accoudoirs، جاي bombé وفيه les boutons كيما راكم تلاحظوا. وبلا ما نحكي لكم على la finition اللي راهي ما شاء الله مخدومة très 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 bien و très bien finie. محل اثاث ثقة خمت فيكم ومدت لكم هاد les jetés هديه. كيما شفتوا 2 places، هذا 3 places مخدوم كيما هو، برك هذا واسع تقدروا تريحوا فيه 3، même تقدروا تريحوا فيه 4. اللي فيه les pieds تاعو style Y ومخدوم كامل بال hêtre من برا، و la carcasse تاعو bois rouge، وفيه ثاني les accoudoirs تاعو مخدوم بال hêtre، وفيه هاد le style les bombés وب les boutons، وفيه 3 les jetés ثاني هديه من محل اثاث ثقة. وخاوتنا ال fauteuil تاعو تاع ال une place كذا ومثله، la densité تاعو خاوتي بال D30 كامل مخدوم بال D30. القاعدة تاعو تسمى راح تكون القاعدة تاعو مريحه جدا. وكما راكم تلاحظوا خاوتنا كيف كيف كيما الاخر، les pieds تاعو style Y ومخدوم بال hêtre، و la carcasse تاعو بال bois rouge، و les accoudoirs تاعو كيما راكم تشوفوا مخدوم من لهنايا بال bois hêtre، وعنده هاد le style bombé ب les boutons. والظهر تاعو ثاني مخدوم style bombé وفيه les boutons كيما راكم تشوفوا. le jeté هذا هديه من محل اثاث ثقة. خاوتنا ان شاء الله يكون عجبكم الصالون كونفورتا اللي ال prix تاعو راهو ب 14 مليون و800، والنقل ل 58 ولاية. للاستفسار او الحجز اتصلوا بالارقام اللي راهم ظاهرين على اسفل الشاشة. شكرا لكم على المشاهدة، ما تنساوش تشتركوا معنا في قناتنا على اليوتيوب وقناتنا في الانستغرام وصفحتنا على الفيسبوك. انتظرونا بالمزيد من الفيديوهات. شكرا لكم على حسن المتابعة. سلام.